يلا باشا صوت كله بيجي ورا طول الاشعه يا ولاد بتصور يا ولاد الجديد يا ايه بيجي ورا الجديد ورا الحاله الحلوه السهله انت تقيس الفنان مش بيقدر يسامح اللي شغال ميكانيكي باشا تعالى معايا يا باشا اكيد هو بيحب الحق يا خبر ابيض انت عبد الله والله العظيم لو رحت معاهم ما هتسيبش شايف السيرم عامل ازاي؟ هنخش فين السيرم من كله والله بنخش عادي بنخش في اطيب من دي اجزاء يا ريس لما نقعد في الجامعه نحاول بقى بالساعه وبتاع وخد يمين خد شمال خد عليك وبعدين نقول ياه يا ريتنا كلمنا سامح صابر جه يقولك معانا يلا يا عم بقى يلا يا باشا انت عايزني اعمل ايه؟ ها انا هقف اهو ولا اطلع؟ يلا ها نصور ادي عبد الله امال ايه؟ امال ايه احنا مش بنصور؟ هنصور للصبح امال خليك لايف يا عم عمرو. انا بعت لايف اهو. نعم يا باشا. والله بصور اهو. خليني اسمك هنا يا عم انت بتبوظ الصور. بص. يا باشا. ايوه اسمك يا ولد. ترسلني خليك زي ما انت عشان باخد عينه ماشي؟ ثواني يا عم معاك يا باشا اهو انا معاك اهو خلصنا يا فلوس احنا كتبناها ها احنا كتبناها طيب اطلع يعني لا خليك اخد بيوبسي ضروري لان خد يا عم عمرو امسك كده يا عم عمرو معلش نجيب بيوبسي بس دقيقه واحده لا خليك زي ما انت خليك زي ما انت لا والله يعرف بس يعني انت اسهل وبعدين مش عمرها يعني كل حاجه انت لازم تاخد حاجه احنا واخدين كتير يا حبيبي يا استاذ سالم اظن انت كده مش محتاج فيديوهات تاني ليه؟ هتاخد البيوبسي بقى وخلاص بس اصبر بس صورها كده كويس ان هي واضحه هنا حتى احسن من ERCP اهي يا باشا هي افضل من ERCP اهي بص اهي تمام هات لي